جينا نديرو الكوتي ياك ايوا صافي نديرو الكوتي ونوريكم شنو ناكلو بتي بان داكشي صافي بتي بان ندورو سلامة خلي شوية يعيش المهم رجعنا جاية بعمر قالوا لي هبطني شحال الدورة الأولى لا الدورة الثانية هذه هي الأولى ولا الأخرى؟ الدورة الأولى لا هي هذه الأولى هذه الدورة الأولى لا هاد الدورة الثانية موك الثانية المهم أش نخلي أش نغني هلا تفقتت إلي لبآخر هالقصة لوين واصلين أنت اللي كنت تغني لي لو حبنا غلطة تركنا غلطانين ما زال عشقانين وما بعض مرتاحين مين اللي قالك مين مهدي امين رحنا تلفنا على الطريق امين رحنا تالفين قلبوا علينا عيب الله مشينا على الوصف ديالكم هانتوما خلنا في بير دي كاريس دخلنا نيشان الدوره الاولى لا الدوره الثانيه على الشمال داكشي اللي درنا لقينا راسنا في هاد الجوايع عرفنا شنو نديرو المهم حنا غاديين كنتسناوكم تصونيو لينا حيت حنا ما عندناش مشكل السلام عليكم وما عرفناش فين غنزيدو نمشيو كنقلب على امين تشناور ومهدي غيلان تلفونينا في واحد الحديقه كيقولوا لها حديقه سبيردو كاريس وحنا عايزين نقلبوا عليهم اللي عرفهم ولا سمع عليهم شي خبر يتصل بينا ويتصل بالدوزيم سلامة يا عندهم انيفيرسير على حلاوة عندهم انيفيرسير هنا لا ما بسنيش انا بتلحظ فاش تبوس جايه معاها دخل هذوك صافي هاني زاني اللهم شكرا بزاف كنتي عايقه لا انا كنت رد بالي حقاش قلت صافي اخباركم درنا لكم فيديو كنقول لكم تلفنا شديني شوف يلا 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 قطعوا بلاتي يلا عندي هنا في قلبي ما نقولش هكا على انا ما نقولش زي انيفيرسير جلسوا نتصوروا لا نصور انيفيرسير جويوز انيفيرسير جويوز انيفيرسير خدوج اللي طاحت في الدروج خدت شوف امك حل فمك حل فمك شوف امك عندك عيطه حدا بدا المشكل عندك عيطه فين هما لي زاسيات فين هما لي زاسيات جويوز انيفيرسير اميمه جويوز انيفيرسير
انا جويوز انيفيرسير انا جويوز انيفيرسير هاكم دابا هادي ديالك ديال نوازيت شوكولا اي كراميل اجل نوضو نوضو تحقلو داك الطاطا نوضو هانا فيا عندهم داك الماتيريال اللي نمشي نجيبو ولا ما سلفو عندنا قولو ما سلفو عندنا انيفيرسير يلا مهدي وجهك تقدر تمشي تعالينا علاش داك الصباح بيه هي مقدر متعاود انا جبت كوكا انا عصير شي عشان عصير هو هاد والله تا كوكا نضربكم كاملين هي غنخليها سرسات المعلقه الثاني مره صافي شتا كاين انزيم صافي شتا وحش دابا ندير معلقه لشي واحد اخر بحال صافي بسكويت خاصك شوف شوف معلقه صبتي دايره عرفتي بغات يلا سميتكم بنادم كلوها بيديكم نقول انت بيديك يا بنادم مالها تما راه الصباح وين زوينه لازم تسميه صح الطنقعي والعالم كيتي ولا لا مش كيتيش لا شكيت في الاول ولكن دابا بقيت نقول راه لا صافي حفصه ما كايناش دونك صافي ما حصاتوها والدري كانت عنده لي ما كويزين دونك فهمتي يلا بصحتكم يلا باي باي سلامة يلا نوضو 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 ونوضو انا نضربكم برجلي شوفوا ها زوين والله لا بقص يا فرتوتا ويا حوتا ابو الزيتونة ويا خونا شكرا بحالها ماشي فحالي يلا سلمي لينا على الاخ بيزو باي باي سلامة وتهلاي في راسك تنهار وتهلاي ان شاء الله سلامة شو شو كيتسلموا سلامة امين فكر امين يا ربي امين اسيري باي باي تلي بيناتنا واتساب تعيش لك سبوزيت بوطي سيري بحالك دابا ملي سالينا جينا باش نركبوا في هادي
فين هي؟ هادي نمشيو نركبو. انا ماشي او مش حسيبه. لا امين تغتش براسك امين باغي تركب. شكو اخر تنتي خديجه؟ انا عركب ولكن عرفت جابو الدربو كاش نضربو دابا العازل هنا كلشي يلاه شكون كان عيط لك هذا كنيتك فهمتي كان عيط لك هكا مصطفى من هنا ومن هنا مصطفى حديزه خدوج خدوج قيصي انا في الغابات البعيده والشلالالالا هلي والشلالالالا في الاسطبلي بين معالي يشتري دول حلوى شلالالالا هلي واو كيف سكت بلاوي سكت مطاع شو الناس في ساكنين سعداتهم البعال كي تصور خديجة تصور ليه هيا الاخر اش يلاه بلاصه كي داير بغيت نطلع طلع اجي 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 نطلع طلعوني نطلع شوفوا شو كتشوفوا هنا دابا حنا في اسبانيا كنجيو نزورو عائلتنا اللي في اسبانيا كنزورو العائله اللي في اسبانيا نحاولوا نطلعوا من لهي ها شنو هو مهدي مين طلعت انت يا اخي هو كسانتا هو طلع من لهي غادي نشوف هنا الله لا راه كتاونغوج انا دوري ها فين فين طلعنا هادشي بزاف باش نطيح عندك اخي شوف لا طحتاني انا ما عنديش معنى لا امين امين شد الدوخه بعدا حنا راه طالعين فواحد البلاصه سير خليها واحد الحجره يا سلام امين راه نطيح مني صوري دوز واش وقفه ترى في الدوخه هنا ما قلبي كيضرب انا
عند تحت الدراري والله مش خافي خديجه امين وخديجه انا جالسين بغاو يطلعوني امين احسن منظر امين كيدوخ ما كيقدرش يهبط واخيرا شنو الاحساس ديالك انا كنشوف العلو بزاف صافي هاد البلاصه كتسمع واو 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 هاد المنظر غزال كي شفتي ديك البلاصه فين كينتفض البحر كاع هذيك شنو كازا بلانكا كازا بلانكا بلايا بلانكا بلايا بلانكا كازا بلانكا هو اللي دوخ في البلايا بلانكا خايبه هاكا خايب مسخه باينه فيها اه مسخه عندك غير نضرب شي زوقه هي هذيك نجي لها شوف هادشي سميتك خديجه انت كي زلق هي كنت وقفه تماك وباغا تجيب الربح تماك لتحت مالك كتغوت عليها الاخ انت ماشي كتغوت احسن بلاصه انا جايه من اسبانيا واو كتسناوني في المطار تسنى الدراري لاباس تحرشكم انا جايه مينش كتعاود كلشي مزيان الله يحفظك كلشي مزيان كي دايره الوالده جبت لك كادو اهلا لاباس عليك اش كتعاود كلشي وحدك الحمد لله يلاه جيت من اسبانيا يلاه بحالنا مبلوزه جيت كنجري قلت لهم واحد البنت شفراتني واحد المره وقت كنجري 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 كنسحب لهم بصح وانا نجري نجلس تصدموا شنو خديجه الكرسي قول وتمشي وانا صار ما نمشي اللي ما بتثارش لا يا حبيب سهرني حبيبي حبك يا حبيبي بكتب اللي انا اقدر اسهر وازاي تقدر تنام يا حبيبي ومن غير ما اسال سؤال وحصار يا حبيبي من ما طال المطار انا بس اللي محيرني وما خلاني انام ازاي انا بقدر اسهر وازاي تقدر تنام ما قالها الدار خذ بالك هذه بلادك رنزة محسود عليها خذ بالك هذه بلادك رنزة محسود عليها حبك لبلادك أمان علي حبك لبلادك أمان علي راعي فيها ولادك بربي ذوقي ربي عليها وانت يا راجل مسكين وزماني غلبك في الحين ما عرفتش ايش داني كان في الاول حب زويل جمعنا بين القلبين في الاخر رجع سراني ايش داك الشي الزين وانت
انت يا راجل مسكين ما عرفتيش ايش داني فيش قلبيه عيونها لوزيه حبك من قلبي يا قلبي وانتي عيني حبك من قلبي يا قلبي وانتي عيني حد القناطي محبوبي ناطي كسر الخواطر يا ولدي ما هان عليا كسر الخواطر يا ولدي ما هان عليا يا العيلة اللي خليت ألم زوجي يجمع حبي غانم والعبيد الله الله ذاك الغفل بل ما خف عينا ذاك الغفل تهشت بلاليا وذاك الغفل بل ما خف عينا ذاك الغفل راني ومراق بعيد بالي بينا خف علينا وركع زيد علينا بالي علينا ربك عزيز علينا عزيز والله العزيز عزيز والله العزيز كل يوم كنكتب ليك كنكتب ليك كنكتب ليك كل ما جود بيه الروح لومك ونعتب عليك ونعتب عليك نبقي قلبي مفتوح برضاك يا خالقي لرفتي ورضاك برضاك يا خالقي برضاك يا خالقي لا رغبتي ورضا خلقت صوتي ويدك صورت أعضاك بخسر ديالنا هنا كيكون سالا وحتى الفلوق ديالنا كيكون هنا سالا دونك غادي نقول لكم شكرا على الدعم ديالكم اللي ديما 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 كتدعموني شكرا على الكلمات وعلى الميساجات اللي كتسردوا لي شكرا حيت ديما معايا شكرا على لي كومونتير ديالكم الميساجات اللي كيوصلوني على انستغرام كاملين كنقراهم كنبغيكم بزاف من كل قلبي وسخفت حيت طلعت في الدروج مهم النهار داز زوين وان شاء الله كنتمنى يكون عجبكم الفلوغ وما تنساوش الناس اللي ما مشتركينش في القناه ديالي يشتركوا حتى هما واللي جاي ان شاء الله احسن من دابا وكنقول لكم السلام عليكم